السلام عليكم شباب، هاي السؤال مهم، يقول لك حل المتباينة المطلقة. هاي السؤال شلون نحله؟ هاي لازم قبل كل شي تخلص من اثنين. شلون تخلص منها؟ نذبها ورا 8، تنزل تصير 5 y يساوي 5 y أكبر أو أصغر 8، هاي السالب تتحول تصير موجب، موجب زائد 2. نزل خطوة، y يساوي أكبر أو أصغر، هاي 8 زائد 2 10. هسه شلون نريد نتخلص؟ احنا نريد بس y. شلون؟ نضيف منا هاي 10، نضيفها منا سالب ومنا موجب. شلون هذا؟ نسوي هيج، أكبر أو أصغر مطلق 5 y 10 سالب 10. هسه شلون نتخلص من ال y؟ نقسمهن كلهن على 5، 5، 5، 5، هاي تروح ويا هاي تبقى سالب 2، هاي تروح ويا هاي يبقى y، هاي بيها 2، هاي بيها 1، 2. مثلها يعني نسويها S يساوي هيج، يساوي سالب 2 أكبر يساوي أصغر y 2. انتهى حلها.